11 بطه بلدي في الملعب. أيوة. ماسك تليفوني بالليل بعد ما خلصت الماتش، احنا محققين انجاز وخروجه واحنا كده تمام، خلاص ارتاح. هو الراجل ده ما عندوش بي ان، يا روح اشترك له. امام عاشور ده مش استغفر الله العظيم، مش قران، شيل. انت طلعت من ال 18 امتى؟ بسم الله الرحمن الرحيم. عاملين ايه؟ معانا ومعاكم حلقه جديده من برنامج 3 بونت وفوز منتخب مصر على كوت ديفوار. ما احنا خلينا هناك، احنا ما جيناش الماتش ده، احنا لسه ما رحناش ماتش السنغال، احنا لسه في 3-2. احنا الماتش ده احنا هنتكلم على 3-2 احسن والله. صدق مش في مونتاج، فانا هاخد راحتي بقى. خد هي مفيش فيها راحه خلاص. قدر الله ما شاء فعل خلاص. لا ما هجيب كلام انا اصلا مفيش حاجه تتقال. اقول ايه؟ اتكلموا بس انا هجيب كلام. طبعا احنا شفنا احنا ما شفناش حاجه، يعني احنا ما شفناش حاجه هو احنا ما شفناش كوره، يعني ولا من هنا ولا من هنا. ما لا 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 انت قاعد بقالك نص ساعه قاعد تسخن لها دي، معلش. ما بسخنش حاجه انت. لا بقى شوف السنغال لعبت. لا هي السنغال اخذت منك اللي هي عايزاه بس كده خلاص. لا السنغال لعبت وخدت اللي هي عايزاه وكسبت وصعدت. هي السنغال عملت كل حاجه. لا انت بتتكلم في احنا خليك فير شويه. اسالك سؤال معلش، هو مين اللي يستحق من الاثنين بتوع النهارده يطلع فاينل؟ لا هو المفروض يعني يستحق بلانتيه الماتش. لا انت حرام عليك. هو لسه في ماتش كوت ديفوار، هو لسه في ماتش كوت ديفوار. ده الناس يعمل الناس فقعت مننا بيصفروا علينا. احنا ما في، دي مش كره قدم. دي مش كره قدم. لا احنا هم اكبرونا. لا انت اللي انت الطريقه اللي انت كنت عايز تلعب بيها النهارده دي، انت لعبت قدام كوت ديفوار بيها وكان شكلك جميل، كنت مقدم كوره. النهارده مفيش كوره. انت اصلا انت حتى ما لعبتش بالطريقه بتاع قدام كوت ديفوار. ماتش كوت ديفوار انت كنت بتلعب كوره على الارض ماشي، بتلعب ان انت بتسحب الناس، بتلعب بعد كده ان انت بتروح مرتده. الكلام ده كله هم ما خلوكش اصلا تعمل اي حاجه. انت هم في اول كلمتين انت قلتهم، انت كنت في ماتش كوت ديفوار بتلعب كوره سواء على الارض على الهواء على السماء، انت كنت بتلعب كوره. انت النهارده ما فيش يا عم، ما لعبتش كوره وانت ما كانش يا جدعان. اساسيات الكوره مش موجوده في اللاعب المصري، اقسم بالله. اساسيات الكوره انت جاي من بدري قوي. لا احنا خلينا ايوه احنا لا يا مراد ثواني بس، اسمعوني بس، اسمع مني وقول لي رايك في اللي انا هقوله ده صح ولا غلط. ارجع بقى كده واسمع، ارجع واسمع. دلوقتي انت عندك لما توصل في ادوار زي دي في سيمي فاينل، بتبقى عايز حاجتين. اول حاجه ثبات انفعالي واساسيات كوره. بمعنى ايه؟ بمعنى لما تيجي اخر 10 دقائق لما واحد يغير لك ملعب، انا بتكلم على لعيبه منتخب مصر، لو واحد يغير لك ملعب، واحد يديك كوره جامده، واحد يديك كوره طويله، انت بتبقى بلمسه او لمستين قادر تثبت الكوره، وبتبقى عارف الخطوه اللي بعد الاستلام ايه، بعد الكنترول على الكوره ايه. خلاص انت بتاخد الكوره مره واثنين وثلاثه، 3 لمسات عشان تحط الكوره على الارض وترفع راسك وتبص عايز تعمل ايه، هتفكر تعمل ايه. بتاع السنغال مش مستنيك، بتاع السنغال خد الكوره حطها في جيبه وعدى منك وسابك واقف تفكر. خلاص. فهي اساسيات الكوره والتعليم والاحتراف اللي بيتعمل دلوقتي في كل بلاد العالم، ان اللعيب بتاعك لما يوصل لدور زي ده يبقى جاهز للمرحله دي، جاهز لل10 دقائق بتوع اما السنغال حطت فينا جون، جاهز ان هو يتعادل، ان هو يبقى واقف على رجله بعد ما انت لعبت 80 دقيقه ودخل فيك جون، جاهز ال10 دقائق دي تقف على رجلك وتعمل كل حاجه في الكوره في ال10 دي. بص هو كده معروف ان انت هتخش ماتش هتتغلب ماشي، ده كده لا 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 معروف ان انت ايه. لا مش لا وبعدين ماشي، والفرحه اللي فرحوها والكلام ده كله. انا معروف ان انا اخش اتغلب الماتش ده. لا ليه؟ لا معروف ليه؟ انت بص 5 سنين بتتغلب. لا يا عم لا انت طبعا، انت لاعب ماتش اخوه قدام كوت ديفوار. انت في حاجات النهارده ما عملتهاش، بنتكلم قبل كده عملتها في كوت ديفوار ما عملتهاش النهارده. كنا بنتكلم ان عقليه برضه لعيبه كوت ديفوار غير عقليه لعيبه السنغال. لعيبه السنغال بيلعبوا بعقلهم، لا غير جسمهم. ماشي، كوت ديفوار جسمهم بس ماشي. فانت عشان كده لعبت بالعقل عرفت تكسبهم ماشي. انا اختلف معاك في حاجه، هو المقارنه مش بين كوت ديفوار والسنغال، المقارنه بين ادائك انت قدام كوت ديفوار وادائك قدام السنغال. طيب ما احنا دول فرقتين مختلفين، خليك مقتنع. خليك برضو انت مقتنع. احنا البطوله كلها ما لعبناش كوره غير ماتش كوت ديفوار بس. طيب ليه ما نلعب؟ كوت ديفوار ده اهلك لسيمي فاينل، المفروض سيمي فاينل تبقى الراجل واقف على رجلك تقدم نفس الكره اللي انت بتقدمها. انت مش لاعب، مش رايح مش هتعرف. معلش هو ده منتخب اولمبي، ده منتخب ناشئين، لا ده منتخب ناس كبار. انت مش خلاص. انت ايه؟ مش هتعرف تعدي السنغال يا عم عايز تعدي السنغال لما تقابلها تاني فور كل الجيل دوت. لا يا حبيب قلبي، انا جاي لك في الكلام اهو. الكره في مصر لازم تتشطب، لازم تشطب. ابدا اسس. وهنفضل في نفس المكان والله العظيم يا عم، اسس من الاول بقى. ونفس الماسكين الكره في مصر هم هيفضلوا موجودين. مفيش حاجه بس في حاجه عشان شايفكم متعصبين ورايحين في حته، واحنا شايفين احنا بنشوف السيناريو ده يعني من بدايه فهمي للكوره من 2009 لما احنا طلعنا القارات
وخلاص كسبت ايطاليا واخد البوزيتيف انرجي بتاعك، هتروح لامريكا هتقف على رجلك ماتش اتمرقعت بس تمام ماشي. بتاعت غانا هتقف على رجلك ماتش وتيجي هنا تحطهم اتمرقعت البيست 6 ماشي. هتقف على رجلك في كاس العالم، هتقف على رجلك قدام اوروجواي تتعادل بس انت كنت فيها تمام، وهتقف على رجلك قدام السعوديه اتمرقعت في ال3، يعني انت كده ال3 اتشرفطت فيهم. ما هو ده اللي انا بتكلم فيه، انت في الجزء من الكوره من الماتش اللي انت لازم تبقى واقف على رجلك، واساسيات الكوره دي عندك في العقل الباطن اللي هي انت جسمك بينفذها من غير ما ياخد مجهود. لا انت النهارده لعيبك شايل هم الكره اللي جايه له عاليه دي، انا هستلمها ولا هتطول ولا هوقفها ازاي، وبعد ما اعمل الحاجات دي اقعد افكر بقى ارفع ولا اعمل ثرو ولا باصي ولا ارجع لورا. ما انا بقول لك انت اصلا يا ما ابني الحلال، انت ما اتعلمت يا كريم، انت ما اتعلمتش، فما علمتش الناس. النهارده الناس عندها كام سنه؟ 30 سنه افريج 30 صح؟ من 2009 انت 17 سنه، يعني الناس كان عندها 13. انت من الناس دي والناس اللي بتلعب من 13 ل 16 سنه ما علمتهمش يا جماعه احنا هنا بتعمل هجمه مرتده بتستلم صح، ما علمتهمش. تخيل الناس دي عندها 13 سنه وهم شايفين ماتش مصر، بدايه ماتش مصر وامريكا طبعا فيها اوسخ قبل كده، بدايه ماتش مصر وامريكا من هم عندهم 13 سنه ما تعلموش الكلام ده. فانت مستني ايه؟ لعيبه الاهلي ولعيبه الزمالك ولعيبه المصري، يعني ما فيهاش اهلي وزمالك هنا ما فيهاش، هنا فيها لعيبه بتاعت جيل مصر كامل. المصري البني ادم المصري نفسه المصري ما بيتاسسش كويس مفيش. بس فانت انت متعصب ليه؟ انت كنت اكسبكتد ايه؟ انا كنت اكسبكت ان احنا نلعب زي ماتش كوت ديفوار، وهنا جيت قلت لك بص يا رجاله ماتش كوت ديفوار ده هتبقى فيها مشكله واحده، ان الناس هتاخد بوزيتيف انرجي جامد جدا فهتبقى هاي، يا الا لو حسام حسن سحب منهم السوشيال ميديا وقال لهم يا جماعه الماتش وخلص ومش عارف ايه، هم عملوا بقى احنا جامدين احنا حلوين احنا شايف ايه، بطه بلدي 11 بطه بلدي في الملعب. ايوه ماشي. هتيجي الحاجه تانية، انت بتقول انت ما كنتش متوقع حاجه من الماتش ده، وما حدش فينا كان متوقع حاجه، يعني اغلب الناس 70-80% من الشعب المصري عارف ان احنا صعب نعدي من السنغال، خلاص انا موافقك. لكن انا النهارده انا ما شفتش السنغال اللي هي البوم اوعى وشك وما شفتش مصر. لا اسمعني بس انا جايلك في الكلام، مش دي السنغال اللي مقطعاك، انت ما تقطعتش في الماتش، انت الشوط عليك انا عارف احنا الشوطات 7-0 انا عارف، ما عدا الشوطه بتاعت مرموش اللي في الدقيقه 95. ال7 شوطات دول مفيش حاجه اللي هي وقعت قلبك، عادي الماتش عادي. فانت كان ينفع تعمل حاجه النهارده. لا. كان ينفع تتعادل، لا كان ينفع تطلع 1-1 تخش بلانتيات بنفس الطريقه دي. تلعب على نسبه الحظ اللي هم عايزينه يا كريم. هم لعبوك اللي هم عايزينه. واحده بس يا كريم، هم قروك كويس انت لعبت ازاي مع الكوت ديفوار وقفلوا كل مفاتيحك بس. بص يا كريم، هم ده اللي عملوه. لعيب المصري هنا وانت المفروض تبقى قدام نازل لعيب اصلا مش عامل الكلام ده. لعيب مصري قدام لعيب سنغالي، لعيب المصري استلم الكرة زي ما انت قلت 3 مرات علشان يوقفها. اللعيب السنغالي اتفرج تاني كده على الماتش بلقطات، تلاقي اللعيب السنغالي بظهره الكرة في ظهره هو مستلمها واخدها ولف، مش قدامه. احنا عندنا مشكله في اللي قدام، يعني اللي هي الكرة جايه لك وانت شايفها ومستلمها انت عندك فيها مشكله. هو ما عندوش مشكله والكرة في ظهره يستلمها ويلف ويروح يجيب بيها. الواد جاكسون اللي هو تشيلسي رماه بايرن ميونخ وبايرن ميونخ بترميه مش عارف ايه بيترمي ده، لا عامل ماتش عليك. عامل ماتش وضغطك ومخلي 3 ولا 2 يمسكوه ففتح الطريق، فانت محطوط. طب هقول لك حاجه يا كريم، انت طلعت من ال 18 امتى؟ من ال 18 مش نص الملعب، طلعت من ال 18 امتى؟ بعد الجون. فانت اصلا مضغوط ان انت تتحط في ال 18 منهم عافيه، وانت اصلا حسام مستسلم لفكره اللي هو بارك ذا باص. ماشي ما عنديش مشكله. لا انا مش 100% عافيه، ده تكتيك السنغال ان هو حاططني في ال 18. انا اللي عايز كده. لا انا اللي عايز كده. احنا اللي عايزين كده، احنا اللي عايزين ندافع يا باشا. ما انت لما بتدافع عندك حاجه زي كوت ديفوار، الماتش القريب اهو، انا ببقى مش جايب لك حاجه بعيده، ماتش كوت ديفوار انت بدافع وانت عايز تدافع بس انت بتهاجم في لقطه تك. ماتش هو بتاع اول امبارح. ايوه ماشي. الماتش ده انت ما عملتش. مش انت ايوه انت كده متفق معايا. احنا كده وصلنا للنقطه اللي انا بقولها، ان انت عملت حاجتين في كوت ديفوار، النهارده انت عملت منهم حاجه واحده. ايه الحاجتين اللي في كوت ديفوار؟ دفعت وهاجمت. وقفت تكتيك انا هقابل من ورا، هدافع واطلع على هجمه، نجحت في كوت ديفوار. النهارده قلت هقابل من ورا بس نسيت تعمل التانية، ما عملتش المطلوب منك عشان تأدي التاسك التاني، فانت طلعت بالمنظر ده. هقول لك بقى برضه حاجه كمان افتكرها بتاعه الماتش اللي فات، قلت لكم يا جماعه المجهود البدني قل صح. حد خد باله من امام عاشور؟ ايوه ما انا بقول لك في الدقيقه في اول السبعينات
خلاص هو شحر صح. ما انا اللعيبة مدرب، كلها. احنا قاعدين هنا كلنا شايفين امام عاشور موطي وهو حاطط ايده على ركبه وميت، وهو اهم عندك لعيب بيضغط في نص الملعب. غير على طول. انت اللي قدامك دول مش اصنام، دول مش آلهة. شيل يا باشا، انت عندك معاك منتخب ومعاك شعب بيتفرج عليك، وعندك تارجت ان انت تكسب الماتش ده. امام عاشور ده مش استغفر الله العظيم، مش قرآن. شيل، حط زيزو، حط اي حد يعمل لنفس الدور. امام عاشور وقت عمل كده لبسنا جون. هو حرفيا الدقيقه او الدقيقتين 3 دقايق اللي كان امام عاشور موطي فيهم، خلاص جايب جاز، والمساعد بيقول له خلاص هو قفل، لازم كان يسحب، لان في اللقطه دي انت لبست. الجون جه من النص، يعني الجون جه من نص الملعب، نص الملعب كان فاضي، الاثنين واحد شاط والتاني خبطت فيه واستلم وراح شاط جون. طبعا بعيدا كل البعد عن مستر محمد بيه الشناوي، رئيس قسم حراس المرمى في منتخب مصر والاهلي. احنا بننط في كلام اصلا ملوش اي 30 لازمه، مش ملوش لازمه. البني ادم ده انا تعبت بالكلام عن ما نطش، مش قادر اشترك يعني، مش قادر. ما نطش يا ولا نط ولا نطش ولا اي حاجه. هم السنغال نزلوا سحبوك اللي هم عايزينه، بس هم ده اللي عملوه. 38 سنه عبد الرحمن، وما عندوش مؤهلات اصلا، ولا مرن، ولا جسمه مرن اصلا، ولا بيعمل الحاجات اللي مطلوبه لحراسه المرمى. كل ماتش بيجرب تشكيله شكل وطريقه لعب شكل ماشي، تلاقي ان ديت اللي جابت معاه المره اللي فاتت وعمل بيها ماتش كويس، نزل بيها هي هو ده غلط اساسا. المفروض اصلا مدرب السنغال راهن ان هو ينزل بيها. ماشي، ما هو انت ده غلط اساسا. ايوه انت اصلا يعني انت المفروض ان انت كده كشفت اوراقك، لا لازم تغير في طريقه لعبك اللي هتنزل بيها، والتكتيك بتاعك اللي هتنزل بيه قدام السنغال. انت المفروض تشوف السنغال بتلعب ازاي وانت بتلعب الحاجه العكس بيها، لان انت مش هتعرف ان انت تفرض سيطرتك وطريقتك قدام السنغال. خد بالك انت لما هاجمت، مش هقول لك ان انت كنت بيرفكت، بس لما هاجمت هو كان في رايح جاي، يعني هم راحوا عند جونهم، فاهم يعني، اتزحزحوا كده عند جونهم. أيوة. وعافيه. ما هو انت المفروض اصلا كنت تغير طريقتك. انت هو الجون جه في الدقيقه كام؟ 77 مثلا. المفروض واحنا قبل ما نسنتر 3 تبديلات نزلوا. الله ينور عليك. ارمي مصطفى محمد، ارمي مروان محسن هو اللي اسمه ايه ده، صلاح محسن، وشلت عبي ال 18 بقى، عبي ال 18 انت طالع بره، طلع لي بقى خلاص عبي بقى، دخل ياسر جوه، ياسر اللي كان بيرفع الاوفر في الاخر. دخل ياسر جوه. انا بتفرج على برشلونه بتبقى مغلوبه كذا ماتش، حط اروخو جوه، ودخل لنيجو مارتينيز لما كان موجود، دخله جوه وارفع لهم وعملناهم. لا انا بتكلم على الفكر، اقول لك بتكلم على التفكير. يا عم بس بتقارن، هو الراجل ده ما عندوش بي ان، يعني اروح اشترك له بجد والله، يعني ما اروحش افتح له يا عم ماتشات اتفرج يا عم اتفرج. انا ما بقولكش روح خد، ما بنقولش يا عم روح خد شهاده يا عم واقرف نفسك، اتفرج. الراجل قال لك اهو وهو قاعد هنا في بورسعيد، تمام، في بلد بعيد كل بعد عن اسبانيا، قال لك عم برشلونه لما بيحصل كذا بيحصل كذا، حطها يا عم هنت في دماغك يمكن تحتاجها. يا مراد دي مش غريبه يعني، مش غريبه. لا انا مش مستغرب اللي حاصل، انا مش مستغرب اي حاجه في الماتش، والله ما مستغرب اي حاجه، انا مش مستغرب اي حاجه، عشان كده انا مش فارق معايا كل اللي بيقول دوت دلوقتي. بس انا امل، اخر حاجه اقولها عشان انا مش قادر والله العظيم اتكلم تاني. اخر املي ان يجي ناس محترمه، سواء شباب او ناس دارسه، يمسكوا الكوره بس في مصر. يمسكوا الكوره في مصر ويعملوا حاجه يا جماعه. بس يجيبوا ورقه وقلم معفنين من اي مكتبه، يكتب مصر عندها كاس عالم مثلا سي 2030، عندها كاس افريقيا 2028، عندها كذا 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 كذا، نحط بلان دي وهدف، بلان دي وهدف، بلان دي وهدف، بلان دي وهدف، خلاص. وتبدا تمسك وروني بقى كده يا جماعه، الناس اللي عندها الوقت 10 سنين و15 سنه و19 سنه، تعال نعمل 1 2 3، تعال نجيب مدربين اجانب، تعال نصفر ناس بره، تعال نعلمهم الكره الصح، بحيث ان انت تخش البطوله بس اشوف منظر كويس للعيب عنده اساسيات الكره. اقسم بالله العظيم انا ما هنسى منظر محمد هاني وهو بيستلم تغييره ملعب على 3 مرات. عارفين 3 مرات دي ان ممكن في ال3 مرات اللي هاني بيستلم الكوره، لو لعيب غيره بيلعب محترف يكون حاطط واحد هو انفراده هو الجون في ال3 مرات اللي هاني لسه بيستلم الكوره دي. فانا نفسي اساسيات الكوره تبقى عندنا، لان احنا المفروض يعني، سيبك ان احنا مش هقول لك عالميا في كاس العالم وكده، بطولة افريقيا دي احنا الناس اكبر ناس عندنا بطولات، 7 بطولات فيها صح، فالمفروض لنا اسم. مش هقول لك ان انت مش هتمثل مصر في كاس العالم وتبقى تعمل نتائج، لا في افريقيا ان احنا البطولات الجايه ناخدها. بس عيب ما يبقى من 2010، عيب بقى لنا كام 16 سنه صح، حط 2 بقى 18 داخلين في 18 سنه. الله اعلم اصلا هم يعملوها كام 4 سنين ولا 2 ولا سنتين، الله اعلم.
انا املي في كده، بس ان هي الدنيا تتظبط، ما اعرفش هتتظبط ازاي، بس طيب انا بس عايز أنا اقول لك مش قادر حاجه أتكلم. قبل ما ده تمام. قبل بس ما نقفل. لو رجعت الثلاث ايام اللي فاتوا من بعد ماتش كوت ديفوار، هتلاقي الميه بتاعه السوشيال ميديا والاعلام كلها رايحه ان احنا كده حققنا الانجاز. ابراهيم فايق طلع وهو كده كل الناس مبسوطه ان احنا محققين الانجاز اللي مصر ما كانتش مستنياه، بكل البلوجرز ولا الانفلونسرز بتوع السوشيال بتوع لا اليوتيوب. كلنا واحنا برضه احنا لا مبسوطين. لا احنا انت مبسوطين. لا مبسوط ده بس لما اركنها. أخش- مبسوط بس ماشي ماشي، قول. مبسوط اركنها على جنب. وان انت محقق انجاز. حتى اسلام مهدي، وانا مستغرب جدا من الحوار ده، اسلام مهدي طلع قال لك خلاص يا جماعه اخرجوا مفيش مشاكل احنا كده محققين. لا اخرج فين؟ انت وراك مشوار فاهم تروح فين؟ انا متفق معاك في حاجه. احنا حققنا انجاز وفرحنا ومش عايزين حاجه تاني، بس انت خلاص بقى، انت بدات انت في سيمي فاينال في 4 الكبار، تكسب ماتشين تاخد بطوله، انجاز تاريخي خلاص. فانت المفروض بقى يتجدد عندك لا معلش، حط نفسك يتجدد عندك بقى الدوافع، تتجدد عندك حط بقى. نفسك مكان لعيب. ماسك تليفوني بالليل وانا قاعد بعد ما خلصت التدريبه، بعد ما خلصت الماتش، احنا محققين انجاز واخرجوا واحنا كده تمام. خلاص ارتاح. خلاص انا تمام. ممكن انا 30 عندك كام لعيب؟ 22 لعيب فتحوا السوشيال ميديا. تمام احنا كده يا جماعه عملنا اللي في مصر، اللي حلو في مصر، والسلام عليكم. وقفلوا البرنامج وتنسوش اللايك والشير والسبسكرايب. شفت ساديو ماني النهارده؟ ساديو ماني بعد الماتش بيعمل ايه اما الكاميرا جت عليه؟ لا بيقول لهم ايه احنا ما خدناش البطوله. ايه ده ماتش خلص، اهدى لسه ماتش، مش هنفرح دلوقتي. شوف احنا عملنا ايه قدام كوت ديفوار، شوف الصور اللي جت من اوضه اللبس. مش ممكن. ده فكر. ده راجل مولود في فرنسا او سنغالي، بس مولود في فرنسا، عاش حياته كلها في اوروبا، بيتعلم صح، ياكل وبيلعب وبيشم وبيتنفس وبيشرب صح، فطلع كده، طلع بالعقليه دي. نجم الماتش، كسبان مصر، معلم على مصر في رابع ماتش على التوالي، مخرجهم من سيمي فاينال وقبل كده كاس عالم وبطوله افريقيا، وهو نجم الماتش وجايب جون، وطلع يقول لك ايه انا مش عايز ده. مش مصر، مش ده هدفي. انا هدفي بطوله ايا كان. حتى لو اي حد من غير مصر يقول لك ايه ده. ده فرق بين الصورتين، ده فرق بين بلدك وبين مش بلدك، يعني فرق بين لعيبتك وبين اللعيبه المحترفه، الناس اللي بتلعب كوره صح، اللي بياكلوا ويشربوا وفاهمين كوره صح. شكرا. قفل على كده عشان الماتش يقرف الصراحه. يعني ما اعتقد ما فيش كلام تاني ممكن يتقال. يعني ما كان معاكم 3 بونت. ما تنسوش اللايك والشير وسبسكرايب، وحسبي الله ونعم الوكيل.